هذا الملعب اللي شرف عليه شخصيا جلالة الملك نصره الله هو استثنائي بكل المقاييس، وإن شاء الله غيكون أكبر وأحسن معلمة كروية عالميا. انعقد يوم الأربعاء اجتماع الثاني بمدينة الدار البيضاء ترأس وزير الداخلية عبد الوهاب الفتيت بحضور رئيس الجامعة الملكية للمغرب كرة القدم فوزي القجع ومجموعة من المسؤولين في إطار مواصلة تحضيرات المملكة المغربية لكأس العالم 2030، وذلك بعد الاجتماع الذي عقد أمس الثلاثاء بمدينة فاس. خلال الاجتماع اليوم تم الكشف لأول مرة عن إنشاء ملعب كبير حسن الثاني بجهة الدار البيضاء بسعة تصل إلى 115 ألف متفرج، وبحسب ما تم عرضه خلال الاجتماع الذي حضر المسؤولون عن الملف المغربي، فإن الملعب الذي سيقام بإقليم سيمان يمكن أن يستضيف مختلف مباريات كأس العالم إلى غاية النهائي. ويتواجد الملعب الجديد 48 كيلومتر عن زنانة ويتواجد الملعب الجديد 48 كيلومتر عن زنة، و14 كيلومتر عن المنصورية، و21 كيلومتر عن بورزنيقة. فوزي القجع رئيس اللجنة كأس العالم 2030 صرح أن الملعب الثنائي بكل المقاييس، وأضاف القجع أن الملعب سيكون أكبر وأفضل معلمة كروية في العالم. وأكد القجع أن الملعب سيضيف إشعاع آخر لإشعاع الحضاري التي تسخن به المملكة. كشف الناخب الوطني طارق السكيتوي أسماء بعض اللاعبين الذين رفضت أنديتهم السماح لهم بالمشاركة في أولمبياد باريس 2024، وذكر سكيتوي أسماء بعض اللاعبين الذين كان يرغب في اعتماد عليهم مع المنتخب الوطني في أولمبياد قبل أن يصطدم برفض أنديتهم تسريحهم للمشاركة في الألعاب الأولمبية. وضمت أسماء التي ذكر سكيتوي في مؤتمر صحفي كل من شادي رياض وآدم أزنو وإسماعيل السباري وإبراهيم دياز وأسماء أخرى لم يذكرها. وأشار مدرب المنتخب الأولمبي إلى أنه تم القيام بعمل كبير من أجل إقناع الأندية بالتسريح لاعبيها، بأنها ظلت مصرة على موقفها. في قصص إخبارية، فاجأت قنوات بين سبورت القطرية الجميع حينما قالت أن الإطار المغربي حسين عموت أصبح مدربا رسميا للفريق الجيش الملكي لأجل قيادته في الموسم القادم خلفا للتونسي نصر الدين دي غادر فريق. وكان حسين عموت قد توج بلقب البطولة رفقة الجيش الملكي عندما قاد الفريق العسكري في الدورات المتبقية من بطولة عام 2023، وبعدها انتقل الأردن حيث أشرف على تدريب منتخب النشامة. من جانب آخر، وعلى عكس ما قالت القنوات بين سبورت القطرية، أكدت مصادر مقربة من إدارة الجيش الملكي أن لا صحة للتعاقد الفريق مع المدرب حسين عموت نهائيا، وما يعزز الطرح هو تفضيل المدرب المغربي أخذ قسط من الراحة قصد البقاء بجانب زوجته في محنتها المرضية. هو ما سبق للإطار المغربي أن أكده غير ما مرة، ولو رام التعاقد لفض الانتقال لمنتخبات أو أندية عرضت عليه المبالغ طائلة قصد التعاقد معه بعد إنهاء تعاقده مع المنتخب الأردني. لكن المعني بالأمر قال بالحرف: لو كنت أريد المال لما انهيت تعاقدي، ولكن الظروف القاهرة هو أكبر مني جعلتني أنهي مسيرتي مع النشامة.